بس اسمعني. كبر كبر. بس اسمع، اسمع. والله ما ادري ايش بيها القران. عادي عفوا. انا طلعت اشوف شنو هذا، عرفت كنت وياه يعني. لا لا، لا تكبروا وصغروه بعد. ما هذا حيضربك بالاخماس. ها مسدس بيده ابو الابيض. هو لو ما قال كان ضرب، لو ضرب فوق كان صار متلبس عليه.